اهلا بيكم في حلقه، مش كنت هقول لكم في حلقه جديده. اهلا بيكم في اول حلقه من حلقات برنامج حكايه روح. طبعا هناخد دقيقه كالعاده لغايه ما تبقوا موجودين والنت يكون مظبوط وكل حاجه، بس لغايه ما ده يحصل خليني كده اشيك على الداتا عندي. اوكي، بص، اولا خليني احكي احساسي لغايه ما الناس تيجي. انا بعمل كده في اغلب المرات. حكايه روح بالنسبه لي او وجودي معاكم النهارده على اساس ان انتوا جيتوا، يعني بيعني لي حاجه كبيره او بيعني لي حاجه مهمه اكتر من انها كبيره، علشان معنى حكايه روح عندي هو اللي فيه رحله عندي. يعني هو البرنامج ما طلعش كده صدفه، مش فكره انا مفكره فيها، هو الموضوع حدسي تماما. فعلشان كده يعني لي حاجه النهارده وجود اللايف، وجود البرنامج واول حلقه منه. هستنى يكون الدنيا بس هو بيقولي السلو كونكشن عاده بيقول كده كتير، بس اوكي هستنى بس الدنيا يعني يكون حد موجود يقول لي صوت تمام، او دقيقه حتى لو محدش جه، دقيقه كده وهبدا على طول. اوكي، حاسه ان انا مبسوطه قوي بخطوه البرنامج دي، بس مش الانبساط بتاعي ان انت فرحان انك بتعمل حاجه، لا، او بتعمل حاجه بتحبها، لا، الانبساط بتاعي انه البرنامج ده هو تعبير عن حته من روحي. يعني في هبه معينه بتيجي النهارده، في جزء من روحي بيتعبر عنه النهارده. فكره البرنامج اصلا نفسها هي جزء من رحلتي انا الشخصيه، وتعبير عن، عارفين لما الناس اللي بتكتشف شغفها مثلا وبعدين تبدا تمشي الرحله بتاعته، وبعدين يطلع منه منتجات وتبدا مثلا تبيع منه من حاجه هي شغوفه بيها، مش بس مهاره عندها او حاجه هي اتعلمتها او درستها. هو النهارده جزء من الخط ده، لما البيزنس بتاعك او الحاجه اللي بتقدمها تبقى جزء من رحلتك مع نفسك، مش تبقى خدمه حلوه بتقدم للناس. فعشان كده النهارده او البرنامج ده يعني لي قوي، علشان هو تعبير عن حكايه روح، جزء منها او جزء كبير منها او لغايه دلوقتي هو تعبير عن روحي انا. بس في نفس الوقت هي روحي شبه ارواحنا كلنا او شبه ارواح كتير حوالينا، تجاربنا شبه بعض، فيها من بعض. الطريقه اللي بنبص بيها على روحنا بتبقى شويه شبه الطريقه اللي غيرنا ممكن يبص بيها على قصته. قد يكون نظرة حد مننا للقصة بتاعته تعمل فرق في قصة حد تاني ونظرته هو كمان ليها. هدفي او نيتي اكتر من انه هدفي من البرنامج ده ان احنا نتشارك كأرواح على الارض او كتجارب بنمر بيها. كل حد فينا يكون بيمر بحاجة يبدأ يحكي هو حصل معاه ايه، شافها ازاي، ولو روحه. وهي دي بقى هدف البرنامج او اللي خلاني اقول كلمة حكاية روح، انه بدأت افكر في الحاجات اللي انا مريت بيها بطريقة انه ماذا لو روحي بصت كده عليا من فوق وكلمتني النهاردة، يا ترى هتكون بتقول لي ايه؟ يا ترى هتكون شايفة القصة اللي انا مريت بيها ازاي؟ يا ترى هتكون انا مستمتعة انا بتكلم قوي. اوكي، يا ترى هتكون بتشوف القصة بنفس العين اللي انا ببص بيها على قصتي، ولا هيبقى ليها رأي تاني؟ احيانا بنشوف ان القصص اللي مرينا بيها او التجارب اللي دخلنا فيها، سواء كانت شغل، علاقات، حاجه مع نفسي، اي رحله انت مشيتها، اي هدف كان عندك، اي نوع علاقه، اوقات كتير بنشوف ان هي كانت تجارب فاشله او كانت تجارب ملهاش لازمه او مؤلمه، او الفتره دي من حياتي انا عايزه امحيها، يعني نفسي انساها تماما والناس اللي كانوا معايا فيها ينسوها ويتمحي اسمي من ذكريات القصه دي. بس لما هنبص على روحنا او هنبص على نفسنا من عند روحنا او من عند ربنا ونتفرج احنا متشافين ازاي، او القصة اللي مضايقانا دي قد تكون من بعد اخر او من زاوية تانية هي ليها معنى تاني، ساعتها هنبدأ نشوف نفسنا بشكل مختلف، هنشوف ألمنا بشكل مختلف، هنشوف التحديات اللي بنعملها بشكل مختلف، وهنبدأ نركز على القصة وعلى نفسنا من زاوية جديدة. مش كلها الألم بس، مش كلها الزاوية اللي انت حصرت القصة كلها فيها. في حد شاف ان القصة دي قصة فشل فكتب كده عليها بالقلم دي قصة فشل وطبقها وشالها في الدرج. حد تاني خد القصة بتاعته وبص كده عليها
او من غير ما يبص عليها وهو مغمض، جاب القصه وراح كاتب قصه مزريه، قصه مقرفه، قصه محرجه، قصه ما تطلعش من حد في سني وخبرتي، وراح قافلها وحطها في الدرج، حطها في الدرج. فيا ترى كل واحد فينا وهو بيمر بالرحله بتاعتنا على الارض عامل البوكس بتاعه حاطط فيه قصص بتاعته، كاتب عليها ايه من بره وقافلها ومش عايز يبص عليها؟ هو ده هدف او رساله البرنامج، حكايه روح، ان احنا نشوف الحكايات والتجارب اللي احنا بنمر بيها ونبدا نتفرج عليها من منظور رحلتنا اللي فيها ربنا، واللي فيها روحك بتقولك ايه، او شايفه القصه اللي مريت بيها ازاي من زاويه اوسع واشمل، فقد تلمس قلوبنا بمساحه من السكينه. انه ايه ده، انا ما كنتش اعرف ان رحلتي متشافه بالشكل ده. انا لو كنت اعرف ان اللي انا مريت بيه ده هو اللي علمني كذا وكذا ما كنتش زعلت قوي كده. انا لو كنت اصلا شايف من اللي حصل ده فايده ما كنتش بقيت غضبان قوي من القصه دي او من التجربه دي. فتعالوا بينا نتفرج النهارده على قصه او حكايه من حكايات روح النهارده، اللي هي بعنوان الفيديو مريت بقصه ايا كان نوعها ايه، طلعت منها انا بلعن القصه دي وبشتم نفسي 100 شتيمه وبضرب نفسي كل يوم بالقلم اني مريت بيها. اوكي، خد الوقت ده، بس النهارده جايين نتفرج عليها من زاويه مختلفه. فالروح اللي هنحكي حكايتها النهارده هي روحي انا. عارفين، حسيت لو يا روحي انا اوكي. بصوا الناس اللي موجوده تقول لي بس ان الصوت تمام وان الدنيا كويسه، عشان انا مش ظاهر لي كومنتس. طيب لغايه ما تكتبوا خليني اقول لكم انه احنا كده قلنا يعني ايه رحله روح. طيب جت منين الفكره؟ قلت لكم خلينا ندخل دلوقتي على هي ايه القصه او ايه الحكايه اللي انا جايه احكيها لكم. انا في وقت من الاوقات كان في علاقه في حياتي. لما اقول علاقه يا جماعه دماغنا بتروح لعلاقات عاطفيه بس، قد تكون علاقه عاطفيه بس مش شرط، ممكن تكون علاقه انا بواحده صاحبتي، انا بكلاينت عندي قبلت ان انا اشتغل معاه، بشريك هيشاركني في شغلي فقبلت ان انا اتعاون معاه، بحد انا قبلت ان انا اتشارك معاه في وقت او فتره من حياتي. فالنهارده القصه هتبقى عن حاجه زي دي، بس خلينا نوسع المفهوم بتاعنا. مش كل العلاقات، مش اول ما هنقول علاقه كنت فيها يعني علاقه عاطفيه، وان كان ده مش بعيد عنها خالص خالص. طيب اهلا بروحي، شكرا يا ماما، شكرا الله يا جماعه، الام الداعمه رزق، شكرا. طيب خلينا نبدا. في وقت انا كنت فيه علاقه حلو، العلاقه دي بعد ما خلصتها قعدت فتره كبيره انا بلوم نفسي ان انا دخلتها اصلا، واللي هو انا ايه اللي جابني هنا، انا ايه اللي وداني هنا. ومع كل مره كنت بكتشف حاجه مش مظبوطه في العلاقه دي كنت بلوم نفسي اكتر، انه هو انا ازاي عديت دي، هو انا ازاي قبلت دي، هو انا ازاي ما رفضتهاش من وقت ما كان باين كذا، هو انا ازاي ما سبتش العلاقه دي ومشيت من لما شفت فيها كذا او ما شفتش فيها كذا وكنت عايزاه. الوقت ده قعدت فتره طويله بلوم نفسي على اني اصلا دخلت العلاقه دي، اني كنت في المساحه دي للفتره دي. اكتشفت ليه كمان الزود عندي الاحساس ده، ان انا اكتشفت انه كل حاجه كانت باينه لي من الاول، يعني كل الحاجات اللي تخليني امشي كانت ظاهره من الاول، فده كان بيزود احساسي باللوم اكتر، اللي هو برضو ما مشيتش، يعني دي كانت باينه من الاول اهي، يعني هي كانت مش عارفه ايه. ارجع اقول لكم تاني، مش شرط تكون اللي انا بقوله النهارده ده فكروا فيه على اي علاقه بتمروا بيها، مش لازم تبقى علاقه عاطفيه، اي نوع علاقات بتدخلوا فيه، علاقه عاطفيه مع صاحبتك، مع كلاينت عندك، مع شريك في الشغل، ايا كان. تمام؟ فخليني احكي لكم انا ليه كنت بلوم نفسي برضه، عشان اكتشفت انه، ودي الحاجه اللي اكتشفتها بعد ما قعدت اعمل ريفليكشن كتير بقى على العلاقه دي اللي حصل فيها بعد ما خلصت. اكتشفت او شفت بقى مشاهد جوايا هو انا ايه اللي مريت بيه فيها. كان في لقطات مثلا انا كنت بسمع صوت جوايا بيقول لي مثلا ان العلاقه دي لا، بس كنت بعمل كده، يعني الصوت هنا بصي انتي مش مرتاحه، ده كان صوت، بس انا كنت بعمل نفسي مش شايفاه.
كنت بشوفه بس ما كنتش بواجهه، ما كنتش جاهزه اني اواجهه. ده اللي فهمته بعدين. ما كنتش قادره اني اقول ايوه انا مش مرتاحه. كنت باخد الشعور ده واكتمه جوايا واروح كمدا كده انام، على امل بقى ايه انه لما اصحى هبقى كويسه يعني. ف اول حاجه كانت بتحصل ان انا كنت بشوف وبحس بكل التفاصيل اللي تقولك هبه انت مش مرتاحه، هبه انت مش مبسوطه، هبه في حاجه غلط بتحصل. بس لسبب ما، لا بصوا كان عندي نقطه ان انا كنت دايما ما بحبش احكم على حد بسرعه. انا في العموم عامله كده، فده كان زايد عندي بقى بزياده، كان مخليني انا اصلا مش قادره احكم على الشخص اللي قدامي او الشخصيه اللي قدامي او اللي بتعامل معاها. مش قادره اقول ان هي مثلا انا مش مرتاحه معاها او هي بتعمل كذا انا السلام عليكم ماشيه. مش قادره اقول اسم اللي هي بتعمله ده ايه، مش قادره اقول اسم المعامله دي ايه. ليه؟ لاني خايفه اكون بحكم على الشخصيه وانا مش بحب الناس اللي بتحكم على بعضها، او انا ما بحبش احكم على الناس، مش بس الناس اللي بتعمل كده. فكنت اسمع الصوت واكدبه واقول ايه لا. او مثلا كمان حاجه تانية، كنت اشوف المعامله مثلا اللي انا لو شفت حد بيعملها لحد اقول ايه ده، هو ازاي مكمل معايا؟ بس انا لما اشوفها بتتعامل معايا اديها تفسير تاني، اقول لا اكيد في معنى تاني غير اللي انا فهمته، غير الترجمه المعروفه عن اللي يعمل الحركه دي. وفي نفس الوقت لما كنت ببص على الحاجات اللي انا عايزاها وما الاقيهاش، كنت برضه ادي تفسير تاني، اروح قايله ايه يمكن يبان قدام، يمكن انا دلوقتي مش عايزه احكم بسرعه برضه، ما هو الخط بادئ معايا مش هنحكم بسرعه. يمكن انا محتاجه اتعرف على الشخصيه دي اكتر، يمكن محتاجه مثلا يبقى في بينا مواقف اكتر، يبقى مثلا في بينا حياه اكتر اكتشف فيها الشخصيه اكتر عشان ما احكمش عليها. فانا عندي 4 حاجات: انا بسمع صوت واحساس بكدبه وبعمل كده وبكمل. تاني حاجه ان انا شفت اللي ما يعجبنيش او اللي ضايقني مثلا وهو موجود واديته تفسير تاني. تالت حاجه اللي كنت عايزاه او اللي كان بيريحني ما كنتش بلاقيه وبرده كنت بديله تفسير تالت. رابع حاجه بقى وهي ان كنت بدخل اصوات الناس اللي حواليا. يعني مثلا انا هحكي مثلا لصاحبتي على الشخصيه اللي انا اتعرفت عليها دي، فهي هتقول لي ايه بس اديها فرصه برده. وصاحبتنا الثالثه هتقول لي ايه بس عادي، يعني اللي هي عملته ده ممكن يكون معناه اي حاجه تانية غير اللي انت فهمتيها او اللي ضايقتك. صاحبتنا الثالثه هتقول لي ايه على فكره ناس كتير عندهم الناس علاقاتهم بالشكل ده مكملين عادي، انت اللي مقفوره. وصاحبتي الرابعه هتقول لي ايه، هتقول لي هبه انت حساسه زياده عن اللزوم علشان كده بتقفي على كل التفاصيل، مفيش حد بيعمل كده يعني. فانا هبدا اعمل ايه، هبدا اشك في انه تصدقي ممكن انا مستعجله، تصدقي ممكن انا ما اديتش فرصه كويسه، تصدقي ممكن اكون حكمت عليها بسرعه، صدقي صدقي صدقي. وكنت بعمل حاجه كمان، انه لما اشوفك بتحدفيني بطوبه، الطبيعي الناس الطبيعيه بتعمل ايه، بتصد الطوبه دي وبتقول الشخص ده بيحدفني بطوبه وبتحمي نفسها، صح؟ لا انا كنت لما انت تحدفيني بطوبه اروح عامله ايه، اروح اخده جنب عشان ما تجيش فيا. وبعدين ابدا اقول لك ما يمكن كان قصدها تحدفها يمين جت منها شمال، ما يمكن كانت هي مش شخصيه مؤذيه ولا حاجه، او هي بتحدف الناس بالطوب دي هي مثلا كانت بتلعب، كانت قصدها تهزر معايا. وخصوصا الحته دي بيدخل لنا منها اللي هو ايه يا جماعه انا بهزر مالكم في ايه، انتوا قفشين كده ليه؟ فلما تيجي تزعل او تحس ان في حاجه غلط يتقال لك انت ما بتهزرش، فانت تقول لا انا فرفوش انا بهزر اهو خلاص يبقى عادي عادي فهنقبل. فالميكس ده هو اللي خلى، او هو ده اللي انا اكتشفته بعد العلاقه ما خلصت، وهو ده اللي زي ما كنت بقول لكم في الاول بقى كان مخليني بلوم نفسي ان انا اصلا دخلت العلاقه دي. ليه؟ عشان شايفه انه انت ما كانش غايب عنك حاجه، انت كانت كل حاجه واضحه لك. امال انت ليه فضلتي مع البنت دي او الشخصيه دي؟ ليه فضلتي مصاحباها؟ ليه فضلتي تعرفيها؟ ليه فضلتي مع الشخص ده رغم انك كان عندك 1 2 3 4؟ الحقيقه بقى ان احنا لما بيكون لينا درس في حته بنغمض كده لغايه ما نستلم الدرس، وبعدين نطلع وبعدين نبدا نفتح لما نمشي، او نفتح في الاخر فنقول ايه ده السلام عليكم. بس لو لينا درس هناخده بشكل ممكن يكون مش شبه شخصيتنا. يعني انا كنت بقول لكم ايه، انا شفت المعامله مثلا من الشخصيه دي اللي لو انا شفت 2 بيعملوها لبعض قدامي في ثواني هقول ايه ده في حاجه غلط، هو ازاي العلاقه دي ماشيه كده. بس لما انت بتبقي طرف في العلاقه الدنيا بتختلف. ليه؟ في جزء احتياجات، في جزء ترجمتك، في جزء
صورتك عن نفسك، في جزء انك بتدخلي اصوات تانية حواليك تقولك ايه اللي ينفع تقبليه وايه اللي لا، او تستجيبي لها. في جزء، فهو ده بيخلي ايه، ده بيخلي ان احنا لما بنمر بعلاقه الناس شاطره قوي من بره. طب خش العلاقه وبعدين قول لي بقى ايه اللي حصل، لا ده موضوع تاني. سهل ان احنا نقول من بره على فكره ما تقبلش بكذا، على فكره ده غلط ما تعملوش، على فكره ما تعملش كذا وخليه يعمل لك كذا، وانت لما تكون هنا من حقك تعترض، وانت لما تكون هنا ما توافقش على ده، او انت اطلب ده. سهل نقول ده من بره. بس تعالى ندخل العلاقه وفرجيني على الشخص ده مر بايه في حياته، الشخص ده قابل ايه، الشخص ده اتعامل معامله شكلها ايه، الشخص ده شايف ان هو الشخص ده شايف ان هو يستاهل ايه وما يستاهلش ايه، الشخص ده شايف انه عادي يحصل له ايه ومش عادي يحصل له ايه، عادي يتعامل ازاي ومش عادي يتعامل ازاي، الشخص ده عنده احتياجات شكلها ايه، الشخص ده عنده مخاوف شكلها ايه، الشخص ده بيقدر يعبر عن ايه امتى وفين وما بيقدرش يعبر لغايه فين، الشخص ده اتقال له ايه على مشاعره واتقال له ايه على تفسيراته للحياه، اتوثق فيه قد ايه واتشكك فيه قد ايه. كل الميكس ده ادخل العلاقه واتفرج عليه وهو بيظهر، لكن ما تحكمش على حد من بره انه الصح والغلط كذا. الصح والغلط ده بيسقط لما تخش العلاقه، لان كل الميكس ده هو اللي بيشتغل، هو ده اللي بيصحى، هو ده بقى الصندوق بتاعنا الاسود اللي بيدخل العلاقه، مش انت، مش دماغك، مش الوعي بتاعك، مش اللي انت حافظه ودرسه وسامعه والمعلومات اللي انت جاهزه في دماغك، لا، المتسجل جوه والمتسيب هو اللي بينط لما بتدخل العلاقه. فلما حصل كل ده وكان ده مخليني قعدت كتير بلوم نفسي. عارفين احساس، معرفش انتوا مريتوا بده ولا لا، بس اللي هو في كده في لطشه قلم بتديها بظهر ايدك لنفسك في الاوقات دي، انه ازاي تعمل كده، ازاي وكل مره بيبقى عندك بصيره بتستبصر هو ايه اللي حصل معاك في العلاقه، بتبدا تتغاظ اكتر، تتغاظ اكتر انها كانت باينه، تتغاظ اكتر انها عدت منك بشكل انت عارف ان انت ممكن تكون انت استاذ في الحته دي، ازاي تفوت منك. فبيبدا احساس اللوم يزيد يزيد يزيد، كل ما تكتشف اكتر كل ما اللوم ده يزيد. بس بعد شويه خد وقتك في اللوم ده، لما تبدا بقى تشتغل على اللي حصل في العلاقه، ما تبدا تبقى تمسك بقى الدركسيون بتاعك وتشوف هو ايه اللي حصل، هنا هتبدا روحك تقول لك انت مريت بده ليه، هنا تبدا روحك تقول لك انت قبلت ده عشان ايه، هنا تبدا روحك تقول لك احنا بعتنا لك العلاقه دي عشان ايه. طول ما انت منغمس في المشاعر بتاعت ازاي ده يحصل، انا ليه اعمل كده، انا ليه قبلت كذا، كل الحاجات دي انا ما استاهلش ده، انا هنا كنت مش عارفه ايه، عيشه خد وقتك فيه. بس لما تبدا تفوق شويه هتبدا تسمع روحك بتشاور لك بقى، تقول لك بص هنا كان ضعيف، فبعتنا لك الشخص ده بالمهارات والصفات اللي عنده دي عشان يضايقك هنا شويه وينور لك على الحته دي. وهنا كان في نور عندك انت مش واخد بالك منه، في جمال عندك، في مهارات، في قوه، في حاجات حلوه، في شخصيه، في رزق ربنا بعته لك في شخصيتك انت مش واخد بالك منه، مش شايفه، فمش عارف تظهره في العلاقه دي، ومش عارف تقدر نفسك حق قدرها، وبالتالي بتقبل المعامله دي، وبالتالي بتبطل تتحول من انه انا ازاي قبلت المعامله دي، ليه انا ايه اللي خلاني اوافق على المعامله دي. مش بلوم، بفهم، بحكمه، ببصيره، بتنوير. بصوا يا جماعه، الفار لما بيدخل البيت مثلا ما بيدخلش من حيطه، ما بيدخلش من حاجه سوليد ناشفه، لا اكيد لقى فتحه يدخل منها. فهي نفس الفكره، لما تلاقي الفار في البيت ربنا يحفظكم يعني، خليك عارف ان في فتحه هو دخل منها. الفتحه دي احنا دورنا نكتشفها ونبدا نقفلها ونجملها علشان ما تبقاش سايبه اثر مع الوقت، ونعيش في امان. كل ما انت كنت واعي نفسك اكتر هتبدا تكتشف فتحات اكتر. في الاول هيضايقك انه كل دي فتحات عندي، بس لما تبدا تتعلم ازاي تقفل كل فتحه دخلت حاجه تضايقك هتبدا تبقى مرتاح تجاه انه انا بقابل حاجات وبكتشف حاجات بتضايقني، بس بعد كده بطلع منها نور، بس بعد كده هي اللي بتقوي شخصيتي، بس بعد كده بفرد جناحي كده وبلمع وبنور، حتى لو لسه عندي بقايا من اللي فات.
حتى لو لسه عندي بقايا جروح، بقايا مخاوف، بقايا احتياجات، هنفضل طول عمرنا عندنا حاجات من دي على فكره، مش هتخلص. بس كل فتره شويه دول بيقلوا وشويه الثقه بتزيد، شويه دول بيقلوا شويه انت بتتفرد، شويه دول بيقلوا شويه انت بتاخد مكانك كده، بتقعد في الكرسي بتاعك شويه، بتصدق نفسك اكتر، بتصدق نفسك مش عشان مش بدماغك، لا، هو وعي بيدخلك بيخليك بعد شويه انت اكثر اتصالا بنفسك الحقيقيه اللي ربنا خلقها. واحساسك بقيمتك مش بيجي من بدماغك كده انا استاهل، انا استحق، لا، هو بيجي من احساسك، احساس حقيقي بنفسك من ده. لما بتبدا تكتشف هو انا مين اصلا، والشخص اللي مر بالعلاقه دي مر بيها عشان كان جواه ايه، وحقيقته كانت ايه وهو ما كانش شايفها، وكان عنده ايه وما كانش مقدره، كان محتاج يطلع صوت يقول فيه ايه، وليه دار اجزاء منه، ليه خبى الحته دي من شخصيته، ليه ما قدرش يظهر الحته دي منه، عشان مر بكذا. فتبدا تبقى رحيم بنفسك وانت بتكتشف اللي حصل من العلاقه دي. ده رحله ما بتخلصش، يعني ما بتخلصش يوم وليله كده، مش بنخلص العلاقه ننط نفهم ده شكرا، نو. انت بتبدا بس تعي انه 1 2 3 4 هو ده اللي حصل في العلاقه، اوكي شكرا يا علاقه، تعالى نشوف بقى ايه اللي حصل، تعالى نشتغل على دول، تعالى نفهم ايه اللي حصل فيهم. وهنا بتبدا روحك بقى ترشدك. فبصي على نفسك النهارده في كل علاقه كنت فيها او تجربه مريتي بيها، روحك او ربنا بعتلك العلاقه دي عشان ايه، عشان يقولك ايه، عشان ينورلك على ايه. قد يكون روحك شافتك ان انتي في حاجه محتاجاها، ربنا شاف ان انتي في درس محتاجه تتعلميه ومش عارفه تتعلميه، فيبعتلك شخص في التوقيت ده بالطريقه دي بالطاقه دي بالمعامله دي، علشان يوقفك قدام مرايه ويوريكي كنتي انت وراكي كذا، انت جواكي كذا حبيبتي، انت بتفكري عن نفسك كده، انت شايفه نفسك بالشكل ده، فانت تطلعي دخان معاه، هو تتخانقي معاه وخلصي خناقه، وبعدين رجعي بصي هو وراكي ايه عن نفسك. هي روحك كانت عايزه توصل لك ايه، والشخص ده كان رساله علشان هو الوسيله اللي بيها هتعرفي تشوفي نفسك كويس. قد تكوني عايزه توصلي لحاجه ومش عارفه، فتمري بعلاقه زي دي علشان تخليك تكتشفي انت ايه اللي منعك انك توصلي للحاجه اللي انت عايزاها، فتبداي تشتغلي عليها فتوصلي. يبان من بره ان هي اذى، يبان من بره انه وجع، وده مش بنفي تماما انه في وجع، مش بنفي ابدا انه في الم، مش بنفي خالص ان في صعوبات. اللي بقوله ده يبان النهارده لذيذ عشان بحكيه في لايف، انما انت لما بتمري بيه ما بيبقاش هابي خالص. بس وعيك ان في ربنا في القصه، وفي روحك في القصه، وان ربنا بيرشدك، وان روحك بتلهمك وبتنور لك، وفي دروس بتمر بيها، هو اللي بيخليك تبصي على القصه بطريقه مختلفه، هو اللي بيخليك تبصي على كل فتفوته اتوجعتي فيها بسؤال. طلعي كده كأن روحك بتقولك يا ترى روحي شايفه الموقف ازاي. اتخيل معاكم دلوقتي ان روحي شايفه القصه اللي انا مريت بيها تكون بتقول لي ايه. هاخد ثواني كده اجمع واقول لكم، بس اشرب ميه الاول شاركوني انتوا وصل لكم ايه من اللي انا بقوله، وبعدين نكمل على ما اشرب الميه. جميله يا هبه وروحك اجمل، حبيبتي حبيبتي يا نعمه، حبيبتي يا روحي. طيب الناس اللي موجوده حاولوا تشاركوني كده احساسكم حتى ايه، وانا هكمل. لو نتخيل ان روحي بتبص عليا النهارده، اعتقد يعني اخمن انها قد تكون بتقولي انت كنتي محتاجه تتنقلي لمكانه تانية مش بدماغك، المكانه دي في قلبك مش في دماغك، وعشان نفتحها هنبعتلك شخص بمواصفات معينه. المواصفات دي هتترجر جواكي حاجات، احنا اسفين بس هتنكش جواكي حاجات، هتضايقك في حاجات، بس صدقيني ده لمصلحتك. في مكان عندك محتاجين نقويه، فهنبعتلك الشخص ده يديكي كده شاكوش في المكان ده يوجعك، هتطلعي دخان احنا معترفين، بس هتبداي تنتبهي ان المكان ده فيه هوا، المكان ده فيه فتحه بتدخل الفران، فهتبداي تهتمي بيها. وفي مكان عندك انتي مليان كنوز وانتي سايباه كده مفتوح، عماله تدخلي اي حد وتطلعي اي حد، واصلا مش مدركه ان في كنز هنا.
فهنبعت لك شخص يحاول مثلا نخليه يعمل لك ايه، نخليه يقول لك انت اصلا ما عندكيش كنز، انت اصلا عادي يعني مش اي حاجه فيكي حلو، فانت تتضايقي وضيقتك دي تخليكي تروحي تكتشفي هو ايه الحلو اللي عندي اصلا، هو فين الكنز بتاعي، هو فين جمالي ونوري وحلاوتي كده. مش عشان تردي عليه، عشان تردي على نفسك وتثقي فيها وتكتشفي انت الكنز ده. فقد يكون في نقاط ضعف هنبعت لك الشخص ده عشان يدور لك عليها، وفي نقاط قوه هنبعت لك الشخص ده علشان يخليكي تدوري عليها، وفي حدود انت محتاجه تقويها في المنطقه دي شويه اكتر من كده. حدود تجاه انا بحب ده وما بحبش ده، حدود تجاه انا بيريحني ده في العلاقات والمعاملات وما بيريحنيش ده في العلاقات والمعاملات. حدود تجاه انك تعبري عن نفسك، انك تعبري وتقولي انا عايزه ده ومش عايزه ده. انك تعبري وتقولي انا لو لقيت كذا وكذا وكذا مش هكمل، لو لقيت كذا وكذا وكذا مش هوافق، وانا عايزه 1 2 3. انت كهبه قد تكوني كنتي محتاجه تقولي بصوت عالي انت عايزه ايه، فبعتنا لك الحاجات اللي انت مش عايزاها عشان تستفز فيكي انك تقولي انا عايزه كذا ومش عايزه كذا. واحده من الحاجات اللي حصلت في العلاقه دي ان هي جت شاورت لي على كل الحاجات اللي انا ما بحبهاش. ما بحبش كذا في الشخص، ما بحبش كذا في المعامله، ما بحبش كذا في الاحساس، ما بحبش كذا في طريقه الكلام، ما بحبش كذا في طريقه نظرتك للدنيا، ما بحبش كذا. وفي المقابل ده خلاني اكتشف انا اصلا عايزه اكون مع بني ادمين بتفكر ازاي، عايزه اكون مع بني ادمين بتتعامل ازاي مع مشاعر بعضها، بتتعامل ازاي مع ربنا في حياتها، بتتعامل ازاي مع الناس في حياتها. عايزه اكون مع ناس قيمهم ايه المهم في حياتهم، ايه اللي مش مهم في حياتهم. عايزه اكون مع ناس بيركزوا على نفسهم ولا بيركزوا على الناس بره. واللي انا عايزه الناس اللي يكونوا في حياتي يكونوا عليه ده، انا فين منه. ثم لما مش هتلاقيه هتكملي وتقولي عادي مش مشكله ولا مش هتكملي. خلي بالكم انه اللي انا بقوله ده يبان لطيف كده وبنسمايل ونقول، بس هو لما بتمر بيه بتبقى دي رحلتك في العلاقه. ومش بس في العلاقه خلاص بتخلص، انتي بتبقى رحلتك مع نفسك، بتبقى رحلتك على الارض. طول الوقت هتفضلي تقوي في المناطق دي وتزودي هنا وتثقي هنا اكتر وتصدقي هنا اكتر وتحترمي هنا اكتر وتراعي هنا اكتر وتحطي حدود هنا اكتر. وحدود مش حواجز، يعني حدود بمعنى انه انا بحب وما بحبش، لما الاقي ده اسفه، لما الاقي ده اهلا، لو ما لقيتش كذا اسفه سوري السلام عليكم. في حاجه بنمر بيها بعد الحته دي ان احنا شويه بيفضل عندنا قلق، هو انا المره اللي جايه هقدر اتعلم الدرس ولا هعيد نفس الغلطه. الشعور ده انا مريت بيه برضو، بس اقدر اقول لغايه النهارده يعني مقدرش اتكلم فيه قوي، بس ممكن اقول فيه انه اعتقد هو شعور طبيعي وقلق طبيعي وخوف طبيعي. خوف انه انا ما شفتش اللي يخليني متاكد انه لو الدرس ده مريت بيه تاني هنجح، بس اعتقد اني اتعلمت الدرس، وتعليمي للدرس هو اول حجر اساس او امان تجاه ان شاء الله النسخه اللي جايه او العلاقه اللي جايه هيكون فيها تطور ومش هيكون فيها تكرار لنفس الدروس، علشان محتاجين نغلط غلطات جديده يا جماعه. فاعتقد احنا محتاجين نبقى يعني بالراحه مع نفسنا في كل القصه دي، وفي نفس الوقت نقول في رحمه اكتر بنفسنا، لانه العلاقات انا بحس انها مش سهله، خصوصا بصراحه هي مش سهله على الاثنين، سواء الشخص اللي مسؤول فيها او اللي مش مسؤول. الشخص اللي مش مسؤول في علاقاته هيخش في علاقه شايف ان اللي قدامه هو اللي غلطان، هيفضل يشتكي منه وهيفضل يدي طول الوقت بس ويشتم في الناس، حلو، او ما يديش ويشتم في الناس، فهو هنا بيعاني. الشخص بقى اللي مسؤول هيتعب شويه ليه، او بتبقى العلاقات شويه مجهده ليه، علشان هو في مسؤول، عشان بيعمل مجهود، عشان بيشوف هو دوره ايه. وده ساعات ما بيبقاش سهل انك بتواجه حاجات جواك وبتعترف بيها وبتاخد قرارات، وبتبقى القرارات دي ساعات صعبه وساعات ما تاخدش القرارات، وبتبقى برضو الحياه صعبه، بس انت تبقى واعي بنفسك. فالرحله في العلاقات عموما، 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 في
فيها مجهود، بس المجهود اللي انت بتبذله وانت شخص مسؤول في العلاقه، واعي عن اللي بيحصل فيها ايه، ومدرك ان في طرفين وانت طرف منهم مسؤول، وبتطور نفسك من خلال هنا، تعبها جميل لانه ليه ثمار، كانه استثمار في نفسك. انما التعب بتاع العلاقات اللي احنا مش واعيين فيها وطول الوقت بنحدف على بعض اللي جوانا، هو تعبها لا يزول ويزيد. انما العلاقات التانية تعبها انا بحس ان هو مع الوقت بيهدى، لان اصحابه بيستقروا في نفسهم اكتر، لان اصحابه بيستبصروا بنفسهم اكتر، فبيبقوا عارفين يكونوا مرتاحين اكتر في التواصل في العلاقه دي، او في انهم يعرفوا انها مش دي العلاقه اللي هيكملوا فيها. فلو بتبذل مجهود في علاقه وانت واعي فيها، خليك عارف ان المجهود ده استثمار في نفسك، مش الالم بتاع العلاقات متعبه، لا. كل حاجه بنحط فيها مجهود، عشان ناكل، عشان نشرب، عشان نخش ننام، عشان اي حاجه، عشان ننجح، عشان نتواصل. العلاقات كذلك. فلو هختصر اللي قلته النهارده، رؤيتي للعلاقه انا وقتها انه ايه اللي انا مريت بيه ده، انا مريت بيه ليه، لوم بقى وتقطيم. اوكي، اتفهم قوي المساحه دي، اتفهمها النهارده، اتفهمها. يمكن وقتها ما كنتش اتفهمها كده، كنت موجوعه بس. لكن لما بدات ابص على القصه دي، روحي بتبص عليها ازاي، او هي انا مريت بيها ليه، او قد تكون روحي شايفاها ايه، اكتشفت ان روحي شايفاها نجاح ونجاح ونجاح ونجاح، لدرجه ان انا اوقات اقول لهم انا لو خدوا 10 سنين من حياتي، لا استنى اقول لكم كنت بقولها ازاي. يعني كنت بقول لهم انا بحس ان العلاقه دي اللي انا مريت بيها تساوي 10 سنين من حياتي، فلو خدتوا 10 سنين واديتوني العلاقه اتس اوكي. ليه؟ علشان الوعي والاستبصار والنقله اللي حصلت في وعيي وشخصيتي بسبب العلاقه دي، او مش بسبب العلاقه دي تحديدا، بسبب اللي انا عملته في العلاقه دي. عشان دي حته مهمه يا جماعه. احنا ساعات بنقول ايه، العلاقات مرايات، وانا اتطورت بسبب العلاقه، وممتن لفلان اللي خلاني، لا فلان ما خلانيش اتطور، فلان نور لي، بس انا كان دوري ان انا اشتغل على شفته او لا. فلو في نقله بعد فضل ربنا، هي بتحصل بيك ما بتحصلش ليك. الحته دي مهمه قوي. النقله ما بتحصلش لينا، النقله بتحصل بينا. كام واحد مر بعلاقه ما اتنقلش منها لاي حته كويسه تحديدا، لان هو ما عملش اللي ينقله. ف احنا اللي بنعمل النقله برعايه وتوفيق ربنا، جدا جدا جدا. بس العلاقات مش بتيجي تنطرنا، تنورنا، تخلينا احلى ومش عارف. لا، احنا بنشتغل، بنصرف عليها مجهود، وقت، طاقه، وفلوس لو احتاجنا، عشان نتعلم ونفهم اكتر. اللي منكم عنده سؤال يا جماعه يبعتهولي، ما تستنوش اقول لكم اسالوا، يعني ابعتوا. هاجر هبه يا روحي، ازيك؟ اهلا يا هاجر، عامله ايه؟ انا الحمد لله كويسه، انتي قولي لي اخبارك ايه؟ شكلك جميل ومنوره ما شاء الله. شكرا يا هاجر، شكرا يا حبيبتي، شكرا بجد. عايزه اقول لكم بصراحه، اللايف ده ما كانش سهل عليا ان انا اطلعه ابدا، ولغايه اخر وقت انا كنت مش محدده بالظبط موضوع الحلقه بتاعت النهارده، رغم اني كان في بالي الموضوع ده، بس كان معاه موضوع تاني، وكان بيني وبين نفسي كان عندي قلق او تخوف انه اتكلم عن الموضوع ده لاول مره، او مش اول مره بصراحه، تاني مره، بس بالوضوح ده دي اول مره. فشجعت نفسي كده انه لا، اطلعي، واللي انت هتبقي مرتاحه انك تقوليه هنقوله، واللي مش هتكوني انك انت مرتاحه انك تظهريه مش هنقوله. فالحمد لله ما فيش حاجه جت على بالي حسيت ان انا بحطها على جنب علشان خاطر دي لا مش جاهزه ليها، بس كنت مراعيه ومتفقه مع نفسي انه لو في حاجه حسيت ان انا مش جاهزه اني اقولها مش هقولها. وده بالنسبه لي يعني حد او امان، سد الامان كده بتاعي، اللي هو بعد منه في ظهر كده وراك. هو الاتفاقات اللي بتحصل زي دي لما نيجي ناخد خطوات فيها تعبير وانفتاح بس عن حقيقتنا، فبتعني لنا شيء كده نفسيا او جوانا الاول. فمبسوطه ان انا قدرت اطلع واقولها، ومبسوطه ان انتوا موجودين وبتشاركوني بيها او بتسمعوني وانا بحكيها. مبسوطه ببرنامج حكايه روح، علشان
علشان هو تعبير عن حكاية روحي. اتمنى كل مرة هطلع فيها لايف اكون بهذا الاحساس، او يعني لان انا مبسوطة ومرتاحة وانا بتكلم، فان شاء الله في جمال كتير يجي. وفي نفس الوقت مبسوطة بالبرنامج علشان هو تعبير عن، زي ما كنت بقول في اول اللايف، تعبير عن الرحلة بتاعتي ونظرتي ورؤيتي لحاجات قد اكون بقالي سنين نفسي اقولها بس ما كنتش عارفة اقولها ازاي. ليه؟ عشان انا لسنين كتير دايما كنت بحس ان انا عندي رؤية مختلفة بشوف بيها الحاجات، عندي رؤية مختلفة لتفاصيل بتحصل في يومي، بتسهل عليا الدنيا. الرؤية دي بتخليني اشوف انه بتعامل مع الحياة بسلاسة اكتر، بتخليني اروح لتطور احسن، لراحة اكتر مع نفسي ومع الحياة، لسلاسة كده. بس ما كنتش عارفة اطلع ازاي او تظهر ازاي الرؤية دي، او تظهر في مساحة ايه. بس لما جت فكرة البرنامج حكاية روح ده عجبني، علشان هيخليني اطلع الزوايا بتاعتي اللي كنت ببص بيها على حاجات بس ما كنتش لاقيه لها المساحه اللي تظهر بيها. وقد اكون انا ما كنتش جاهزه قبل كده ان انا اظهر واقول انا بشوف الحاجه كده، ودي بنعمل معاها كده، ودي بنبص لها بالزاويه دي مش بالزاويه دي، التفاصيل بتاعتي. فمبسوطه انه حكايه روح ومساحه اني اعبر فيها عن هبه، عن رؤيتها، عن احساسها، عن طريقه تفكيرها، عن الزوايا اللي هي بتبص بيها على الحاجه. مساحه اني اقول فيها ده رايي، ودي شخصيتي، ودي حقيقتي، ودي رحلتي، ودي نظرتي للعلاقات ولنفسي، ودي الطريقه اللي بتعامل فيها لما بمر بواحد اتنين تلاته. المره اللي جايه ان شاء الله هيكون معانا موضوع مختلف، مش عن العلاقات. كل مره هحاول يكون موضوع مختلف في تخصص مختلف. ليه؟ عشان انا بحس ان حكايه روح مش في العلاقات بس. يعني احنا دايما بنركز على النجاحات او روحنا بتحكي حاجه في العلاقات، بس في جوانب مختلفه روحنا ممكن تبص علينا فيها وتورينا حاجات، او احنا نمر بحاجات نتعلم منها حاجه تعمل تطوير في روحنا. مش شرط ان روحي بعتت لي الدرس ده او ربنا بعت لي الدرس ده علشان امر بحاجه، لا، اوقات بيكون انا مريت بحاجه، اللي انا مريت بيه ده واللي انا طلعته من اللي مريت بيه، زي ما قلت لكم مش الحاجه اللي مريت بيها انا اللي طلعت ايه منها، ده اللي بيعمل تطور في روحي بعد كده. ده اللي بيخليني كاني تشيك ليست كده، عملت دان، انا عديت الدرس. ده اللي بيقويني في رحلتي بعد كده. فحاول ان شاء الله كل مره يكون معانا موضوع مختلف، مش قد يكون زي النهارده، وقد يكون حاجه انا شفتها فشل في جوانب مختلفه عندي بس علمتني واحد اتنين تلاته وفرقت معايا في التجارب اللي بعد كده بشكل ما هبقى اقول وقتها. بس هاجر، انا زي الفل يا حياتي، يا رب دايما يا هاجر. احمد، اعمق مسمى لاسم موهبتك ايه؟ اوكي، بص، هو لو بتتكلم على اكتشاف الموهبه فالاسم بتاعها كان وقتها من 2017 كان تعليم الناس الاقناع. بس انا خدته ورحت بيه فين، دي رحله بقى عايزه لايف تاني صدقوا. لاني خدته ورحت بيه سكه تانية خالص، او مش رحت بيه سكه تانية، فنطته ومشيت مع كل حاجه لوحدها. فالنهارده ما بقتش كمعلم الناس الاقناع، ما بعملش الحته دي خالص، بس امتزج بيا وبرحلتي وبقى يطلع في شكل حواري اكتر، زي ما انتم بتشوفوا كده، زي حلقه زي اللايف بتاع النهارده او برنامج النهارده، وزي البرنامج اللي هيكون معانا يوم الخميس في ضيفه، لسه ما قلتش ما اعلنتش، بعلن لكم بقول لكم انتوا الاول. هيكون معانا في ضيفه هنشوف الرحله بتاعتها وهنسالها اسئله نستكشف بيها رؤيتها، شخصيتها، طريقه تفكيرها، نظرتها، تعاملها مع الحاجات او الحياه او التجارب. فبقى موهبتي بقت متجهه اكتر لشكل حواري، بانه من خلال البرامج، من خلال الجلسات، من خلال اللايف زي ده او البرنامج اللي زي ده، سواء حاجات مدفوعه او حتى مجانيه. مع اني مش بشوف ان في حاجه مجانيه بصراحه، انا بحس انه انا بهتم بكل حاجه زيها زي بعضها، يعني المدفوع زي اللي مش مدفوع. الاتنين بركز فيهم، الاتنين بديهم من قلبي، الاتنين بأخلص في مذاكرتهم او التجهيز ليهم. بس ده الشكل الحالي لموهبتي، انه اعمل مقابلات حواريه اساعد الناس فيها انه يشوفوا قصص حياتهم
او قصص حياه الضيوف اللي هيجوا معايا بزوايا مختلفه. زاويه كنا شايفينها فشل، نبدا نتفرج على الفشل اللي انت شايفه فشل ده بزاويه تانية تخليك تطلع منه تقول يا لهوي انا كنت شايفه فشل في ازاي، طب فين الفشل في كده؟ ونحترم ان هو في شعور فشل، اوكي، بس في زوايا تانية نبص بيها على القصص بتاعتنا وعلى الزوايا على الحياه بتاعتنا والتجارب اللي بنمر بيها بشكل يخلينا عارفين نحس بقيمه اللي بنعمله، مش مستنيين نجاح علشان نحس ان احنا ناجحين، لا، هو احنا شايفين النجاح في كل حاجه بنعملها. فالهدف من الحوار بتاعي بقى ازاي اساعدك تشوف وتكتشف انت ايه اللي حصل في الرحله بتاعتك، زي ما انا عملت النهارده كده في الحوار بتاع النهارده او في اللايف بتاع النهارده. هي الحكايه بتاعتك لو روحك بصت على تجاربك ورحلتك وحياتك هتقول ايه. فيوميها في الحوار ده بساعد الشخص ان هو يكتشف بنفسه، هو كأنه هو روحه بقى، بياخد هو مكان روحه ويشوف هو مر بايه، واللي مر بيه ده عبر عن نفسه او عبر عن مهارات ايه عنده، هو تعامل مع اللي مر بيه ازاي، ايه الشخصيه اللي ظهرت منه، ايه التحديات اللي قابلها، تعامل معاها ازاي، علمته ايه الدروس المستفاده منها. لو هيبص على نفسه هيبص على نفسه بطريقه عامله ازاي، وهيكتشف هو اصلا النهارده بيبص على نفسه ازاي، ونظرته دي مخليه شايف قصته عامل بانه نظره بانه شعور، لانه قد يكون الشعور اللي احنا شايفين بيه قصتنا او حاكمين بيه على نفسنا هو شعور زي نضاره انت لابسها بتبص بيها على نفسك. فمن الحوار بقلعك النضاره دي شويه وبنقعد ورا كده نتفرج على كانه فيلم لحياتك، ومع كل سؤال بتبدا تكتشف انا كنت بفكر ازاي عن نفسي وعن القصه بتاعتي، انا كنت شايف نفسي ازاي وعايز اشوف نفسي ازاي، وانا في الحقيقه طلعت ايه بقى، طلعت بعمل ايه، طلعت شاطر في ايه، طلعت ايه مش عادي عندي، ايه الكنز بتاعي، طلعت شخصيتي بتتحرك ازاي وانا شايفها عادي، كل الميكس ده بقى. اوكي، على فكره موضوع اللايف باحساسك بكل حاجه في وقتها قوي بالنسبه لي انا كمان يا هبه، يا هاجر يعني شكرا والله انك قلتيه، الحمد لله الحمد لله. طيب نعمه، كلامك على اي موضوع، شكرا، كلامك على اي موضوع بتعبري فيه عن نفسك بيعطيني امل في حياتي اللي ساعات بحس اني عايشاها. حبيبتي يا نعمه والله يعني انا عايزه اقول لك انت من اكتر الناس اللي بيدوني الشعور ده، انه مجرد ظهورك يا هبه وتعبيرك عن اي حاجه بيفرق معايا، فشكرا انك بتشاركيني او بتقولي لي دايما احساسك ده. والله انا اصلا لما بشوفك لوحدي بحس ان انا عايز قاعده على راحتي كده ومرحرحه. حبيبتي يا نعمه. تصدقوا حلوه حبيبه جت البيت ميدي، عارفين تحسوا اللي هي ايه، كانها بتقول لي برافو يا هبه شاطره. اوكي، لو عندكم اي سؤال قولوا لي قبل ما اقفل، بس حقيقي انا مبسوطه جدا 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 باللي انا عملته النهارده، مبسوطه ان انا قلت ونفذت، قلت هطلع اول حلقه النهارده ونفذتها، مبسوطه ان انا ما كنسلتهاش لاي سبب، ما خليتش الحوار اللي كان جوايا ده اللي هو اطلع ولا لا وكده، وهل انا جاهزه كفايه للموضوع ده ان اناقشه النهارده ولا لا، ما خليتش ده يخليني اكنسل وامشي. كنت شايفه حاجه انه اعملها وما تظبطش احسن من اني ما اعملهاش خالص. مدى رضاي عن نفسي لو لقيت نفسي عملتها وباظت احسن من مدى رضاي عني لو شفتني ما عملتهاش اصلا، فاهمين؟ لانه قد تنجح، قلت لنفسي كده، ما قد تنجح، ما قد تكتشفي ان انت معديه اكتر من اللي انت متخيلاه. فمبسوطه ان انا عملت الحلقه النهارده، واني كنت فيها بالاحساس بتاع النهارده. عارفين لما تحسوا انكم اخدين مساحه، مش بتجروا ورا نفسكم، قاعدين كده في الكرسي بتاعكم، ف نفسيا يعني شعوريا متصلين، فالحمد لله. انا سعيده ان انا كنت معاكم النهارده، وسعيده بتواصلكم ووجودكم، والناس اللي هتيجي تشوف اللايف بعد كده برضو مبسوطه ان انتوا شفتوه، واحس انكم كانكم كنتوا موجودين. ف شكرا ليكي احمد، انت رائعه، شكرا يا احمد، شكرا. بس اشوفكم على خير، ويا رب دايما تكونوا عارفين تبصوا على رحلتكم بالزاويتين وتعيشوا الزاويتين، الزاويه بتاعت انا مريت بايه فحاسس ايه، والزاويه بتاعت هو انا روحي لو شافت اللي انا فيه هتقول لي ايه وهتشوفه ازاي، هو انا اللي انا مريت بيه ده كان علشان ايه، علمني ايه، لان ده هيساعدكم تستكشفوا الحكمه اللي خلتكم تمروا بده، فتتحول التجربه دي مع الوقت واحده واحده من مجرد حاجه مزعجاكم مؤلمه
لحاجه انتم ممتنين انكم مريتوا بيها، لان هي نورت لكم. وتاني هقول لكم، السر فيكم بعد توفيق ربنا ورعايته وفتحه وكل حاجه. انتوا اللي بتعملوا النقله في اللي انتوا بتمروا بيه. مفيش حد بيمر بحاجه توجع وهي بتخليه ينور، نو. انت اللي بتعمل، انت اللي بتطلع الألم وتشفيه واحدة واحدة، وتتعلم تعمل ده ازاي، لغاية ما بتبقى القصة بالنسبة لك هي في عقلك مكتوب، مربوطة بالنجاح، مربوطة بانه اللي هي الحمد لله اني مريت بكده، ده لولا دي ما كنتش عرفت كذا وكذا وكذا، لولا دي ما كنتش بقيت دلوقتي كذا وكذا وكذا. فمحتاج تشوف ايه الكذا اللي انت طلعت بيه من القصة والحدوتة دي، علشان تعرف شوية تبدأ تنهي بقى الملف بتاع، او تقفل القصة جواك بشكل مريح ليك اكتر. ازاي اتمكن من الجزء بتاع روحي؟ ممكن تقولي ايه في مشوار حياتي لو حطيت نفسي مكانها؟ لا مش فاهمه. ازاي اتمكن من الجزء بتاع روحي اللي هي رؤية روحك؟ يعني ازاي تعرف تبص على حياتك او التجربة بتاعتك بطريقة انه روحك هتقولك ايه. ممكن تقول ايه في مشوار حياتي لو حطيت نفسي مكانها. انت تقصد انه لو انا الجزء بتاع ان انا هي روحي ممكن تقول ايه على مشوار حياتي لو انا حطيت نفسي مكانها. هو انت مش بتحط نفسك مكانها، هو انت فعلا روحك، يعني فاهم؟ بس انت ممكن تبدا تسال نفسك بهدوء كده ومع نفسك، يا ترى انا كنت محتاج امر بده ليه؟ علشان اللي انا مريت بيه ده خلاني اخد بالي من ايه؟ هو ده المفتاح. اللي انا مريت بيه ده خلاني اخد بالي من ايه ما كنتش واخد بالي منه قبل كده، بشكل تبقى انت فيه مسؤول. يعني مش مثلا ممكن اقول ايه اللي انا كنت فيه ده خلاني اخد بالي ان الناس وحشين، لا هو انا كده رميتها على الناس وكده ما استفدتش حاجه. انا محتاج اشوف الجزء بتاعي اللي يخصني ايه والجزء بتاع الناس اللي يخصهم ايه. يعني مثلا انا اكتشفت ان انا الناس بتيجي عليا، اوكي، علشان ايه بقى يخصني؟ علشان انا مش معبر عن حدودي او مش موضح لنفسي حدودي، وحدودي مش قويه. فلما انا ببقى مش عايز حاجه والناس بتعملها انا بسيبهم يعملوها، فهنا الناس بتيجي عليا. فهنا رجعت انه انا ليا طرف في ده. فاهم قصدي؟ عشان ساعات لما بنسال السؤال ده عقلنا بيجيب لنا انا شفت في نفسي حاجات الناس هي اللي عملتها، الناس ضايقتني في كذا، الناس وحشين في كذا، العلاقات مثلا مقرفه، ايا كان. فانا عايزه ابص على السؤال ده بشكل يساعدني اشوف انا كان دوري ايه في القصه، ايه الفتحه اللي دخلت الفرد في البيت، زي ما كنت بقول لو كنت معانا من الاول. اسعى لمعرفه الحكمه من كل شيء، بس وانا طرف فيها. بمعنى انه القصه دي، الشغلانه دي، الناس دي، العطله اللي انا فيها دي ورتني ايه. ولو انا هتخيل ان ربنا اللي بعتها لي، مش ان انا متضايقه منها بس، واكيد ربنا بيحبني واكيد عايز لي الخير. لو افترضت المساحه دي عندك هيبقى باعت لي عشان يقول لي بيها خلي بالك من ايه يا احمد. وده لينا كلنا، خلي بالك من ايه. هنا محتاج يقوى شويه، هنا محتاج تنور تاخد بالك منه، هنا محتاج تعبر عنه، هنا محتاج تصدق نفسك فيه اكتر، هنا محتاج تثق شويه في الحته دي، هنا محتاج تقول لا اكتر، هنا محتاج تعبر عن نفسك اكتر. فاهم قصدي؟ بس كده. اتمنى تكون الاجابه وصلتكم كويس. اشوفكم على خير ان شاء الله، واتمنى لكم حياه عارفين تشوفوا فيها وتوصلوا فيها الخطين ببعض، خط رحلتك وعلاقته برحله روحك او بحكايه روحك. وخليكم عارفين ان مفيش حاجه بتحصل كده، ومفيش حد متساب كده في الدنيا. كل حاجه بتحصل لهدف، لمصلحتك. كل حاجه بتحصل عشان تقولك في سلمه احسن ممكن تروح لها. كل حاجه بتحصل علشان تقولك في خير عندك محتاج تاخد بالك منه او ممكن تروح له. فلو بصيت على حياتك بالطريقه دي هتبدا تكتشف ازاي كل حاجه وجعتك هي اللي ساعدتك، وازاي كل حاجه شفتها فشل كان جواها عز النجاح. عشان دايما عندي كده شعار بقوله من قريب، اصلا كنت بؤمن بيه بس اول مره اقول في صيغه واضحه كده، انه جوا كل قصه نجاح في نقطه فشل، وجوا كل قصه فشل في نقاط نجاح. ليه؟ علشان احنا رحلتنا طرفين في بعض. طول ما انت شايف الفشل بس، اعرف وتأكد ان الطرف التاني
لسه ما وصلتلوش. عارفين زي بالظبط الطير اللي بيطير، ما ينفعش يبقى الطير بيطير بجناح واحد. طول ما انت شايفه مش عارف يطير، تاكد ان هو طاير بجناح واحد. يوم ما هيشغل الجناحين مع بعض هتلاقيه بيطير. تمام؟ فلو انت شايف انه في فشل، اعرف ان في نجاح محتاج بس تستكشفه وتشوف هو كان فين في القصه. ومش شرط يكون النجاح ده بس في النتيجه النهائيه، ان انا خدت العلاقه، او ان انا وصلت لكذا، او انا حققت الدخل ده، او انا بقيت في المكان ده، او بقى معايا الحاجه دي. لا، احيانا بيكون الرحله مليانه كنوز زي اللي قلناها النهارده، بس انت مش شايف غير النتائج اللي في الاخر دي، او اللي انت كنت عايزها من القصه. فاتمنى لكم واتمنى لي معاكم ان احنا دايما نبقى عارفين نشوف كل حاجه في بعضها، النجاح اللي موجود في الفشل، ونبقى عارفين نشوف ان كل فشل كان جواه نجاح، ونبدا ناخد مسؤوليه ان احنا نلضم الاتنين ببعض علشان نعرف نتصالح مع القصه على بعضها. اشوفكم على خير ان شاء الله، اشوفكم الاسبوع اللي جاي ان شاء الله في حلقه جديده من برنامج حكايه روح. باي باي.